السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صحة فطوركم، صحة رمضانكم خاوتي، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. اليوم نروحوا المملكة المغربية، المملكة الشريفة. راك شايف يا أخي السلاطين تاعكم البارح بالدليل شفت لكم والفيديو، درك نحط لكم أول تعليق اللي ما شاهدوش باللي السلاطين تاعكم اللي هما محمد السادس والحسن الثاني وجدو الكلاوي كاع حطتهم فرنسا، يعني بالأدلة، ما عندك وين تهرب معنا. صح اليوم نروحوا ال passeport نتاع المملكة المغربية. شفت الناس يحكوا عليه passeport، قال لك ال passeport فيه ثغرة. وش من ثغرة passeport، وش من ثغرة؟ قعدت نبحث، هزيت هذه الصورة قلت نحطها في جوجل، يا جوجل اعطيني صورة تشبه لها، وين جاية هذه الصورة؟ قال لي عمي جوجل ما تكسرش راسك سليم يا ابن الدولة الجزائرية، درك نعطي لك الرسمي. يا خوتي هذه الصورة درك راسكم شوفوا معايا نفس الصورة اللي راكم تشوفوا فيها خوتي، هاي لكم الصورة. الصورة هذه جاية في المغرب، وين جاية؟ قعدت لهنايا درت المحتوى المطابق مرئيا، رحت لعمي جوجل قلت له وين جاية؟ كتب لي لهنايا Maroc بوسبير. او تناي يفتخروا بحي معروف بالدعارة، يفتخروا به المراركة. اوه هذه مليحة، Maroc بوسبير كازابلانكا الدار البيضاء. من بعد تشوف اللي هنايا Maroc بوسبير، وشي هذا المراركة؟ هذه الفيديو ما حكيتوناش عليه باللي تفتخروا بحي عريق جدا في الدعارة اللي نسبتوا ليه ام حسن، هي قلتوا جزائرية وحنا كشفناكم بالدليل انها مروكيه ومن فاس ومن مدينة فاس، وكانوا يسموها غوله فاس. واش مروكي بهكذا تفتخرون؟ افتخروا، نعم جيد جدا، واصلوا على هذا المنوال. تلقاو ان شاء الله فيديو جديد. هذا خدمت لكم غير صغيرة المراركه باش ترباو في التعليقات. قلنا لكم بعد العيد راه جايكم ضرب كبير، رانا غير نقصروا برك. سلام.